مساء الخير عليكم ناس اليوتيوب. اليوم قبل ما نرقد راح الليل دروك رحت نشوف شويه في يوتيوب وفيسبوك وكل شيء. لي تونيزيان توانسه كي راهم نايضين، قارنت الموفمون تاعهم على الموفمون تاع الجزائريين. لي دو موفمون في تونس وفي الجزائر ناضوا في رحبه، ناضوا ميم طون، بصح المقارنه تحبس هنا مالوغوزمون. لخاطرش كي تسمع لي سلوغون تاع التوانسه قال لك يقبن عليه يروح، بن عليه العائده تاع اللي راهم يحكموا في البلاد دوبي تري لونطون راهم يروحوا. كيما راه يدير باش يشري فيهم ما تمشاتش، باسكو هما مي راهم يهضروا قال لك حنا اوني زعما فيدال للدماء تاع الشهداء. سا سينيفي لي جون، الناس اللي ماتوا في هاد لي مانيفيستاسيون. لاخاطرش كي لاحظتوا التوانسه كي راها صاريه راهم يخرجوا باسيفيكمون، يخرجوا اون جروب ويجوا لا بوليس ولا لي سيرفيس تاع بن علي يجوا من بعيد يسنايبوهم، يقتلوا واحد ولا هكا ويروحوا. هذا ما كان ماشي افرونتمون ولا غير من بعيد يجيب واحد طايح في الارض. دونك الشعب تاع تونس راهم فريمون تري سيريو بارابور المطالب تاعهم، وكيما دار باش يشريهم ما عطاكش. حنا في الجزائر كي نجي نقارن الموفمون تاعنا ونشوف دي فيديو، لي زيماج اللي يولوا اللي يقعدوا ولي سلوغون اللي يعاودوا يولوا هما دي سلوغون تاع القرعه تاع الزيت راها ب 100 ميل. راني عايشه دي ميلير كيلومتر على الجزائر وعرفت بالموفمون تاعكم بلي القرعه تاع الزيت لحقت 100 ميل. على هذه اللي الجزائريين راهم نايضين. دونك تبان لي انايا ما نجمش نشرع الغاشي كيما هكا، بصح تبان لي على حسب اللي سمعته باللي في الموفمون في الجزائر ما راش عنده اون ماتوريتي اللي تسمح له باش يوصل للهدف. لخاطرش كاع المشكل تاع الجزائر هو مشكل تاع ليبرتي، هو مشكل تاع حريه، هو مشكل تاع ديمقراطيه، هو مشكل تاع تمثيليه. الناس ماشي ممثلين من الناس من وسطهم. الناس ما عندهمش الحريه باش يخدموا، ما عندهمش الحريه باش يعني على بالي تنجم تروح الصباح تروح تخدم تدي شكارتك وتروح. سي با ان بروبليم على بالي، بصح روح توشي، روح دير دي شوز سيريوز، روح توشي دي سيكتور اللي راهم شادينهم ولاد الحرام. تماك تشوف شي لا ليبرتي ترافايي في الجزائر ولا ليبرتي دونتربروندر ولا. دونك الجزائر عندهم مشاكل كبار، والمشكل الاول هو مشكل تاع ليبرتي اللي مطالبين بها توانسه مثلا. بصح الجزائر يكونفوند، مازالوا مخلطين الناس بين المرض وبين السيمبتوم تاع المرض. من واحد يكون عنده 42 دوغري دو فييفر، اولا صح شت لقطه هنايا واحد قدب والرب واحد قدب طريق انتردي. هذا سيغتينمون راه جاي من الكونتينون تاعك، ماشي موالف يسوق غوش. ايا قلت لكم المشكل في الجزائر هو مشكل تاع ليبرتي، والناس مازالت تطالب بالزيت، بالبري تاع الزيت يهود. نزيدكم حاجه، كنت نقارن لكم بارابور المالادي. الناس مخلطه بين المرض وبين السيمبتوم تاع المرض. من واحد يكون فيه نقولوا 41 دوغري تاع حمى، نجمو ما نداوش كاع الحمى، نجمو نديرو غير في باسينه تاع ما بارده ونبردوه. تيان التمبيراتور طلعت ما نبردو التمبيراتور، هذا ما كان وصاي ونحبسو هنايا. ولا واحد نقولوا درسات واللي ضر فيه باش ندو عند الدونتيس ولا يقلعوا هذيك لا دون ولا يصنعوها ولا يديروا لها لي بغا ولا يبلومبوها، ولا نجمو غير نعطوه دي دواء كونتر لا دولور وصاي نقلعوا له لا دولور وصاي. هذا ما كان صاي يقلع لنا لا دولور وبرا. دونك الزيت اللي راه 1000 دينار زيت سي ان سامبول بيان سور، سي ان سيمبتوم تاع بلاد اللي راحت فيها، سي ان سيمبتوم تاع بلاد كي نبرودوي با، سي ان سيمبتوم تاع بلاد اللي
ما فيهاش علم، ما فيهاش ناس عندهم علم باش يصنعوا باش يبرودويزو في هذا البلاد. ديجا اولا لا برودكسيون تاع الجزائر سي ميم با 1% ملي الجزائر راها كونسوم راها تاكل فيه. زيد بروبليم الزواج او دلا دو بروبليم تاع العلم، سي بروبليم تاع لا ليبرتي في الجزائر، سي بروبليم تاع حريه. لو كان جات الناس احرار باش تخدم في الجزائر، باش تجي من بعيد وتخدم في الجزائر، لو كان الناس راح تجي، لو كان راح كاينه برودكسيون سيريوز في الجزائر. دونك الجزائر سي بروبليم تاع ليغاليتي دي شانس. راهم دي جون، راهم تصيب عندهم دي ديبلوم، تصيب عندهم واقفين شادين الحيط يقارعوا، وتصيب خد اخر مغندف وكل شيء قاطب لك ان بوست باسكو باباه ولا خالاه ولا عماه ولا جد جده ولا ما تحسيش شكون قاطب من بوزيسيون. راكم فاهمين؟ هاد لي بروبليم نوريهم لكم. انا نجي من لونجلتير نوريهم لكم، فوت 15 جور معكم في العام نوريهم لكم. هاد لي بروبليم اللي راهم في الجزائر، هاد لي بروبليم اللي حنا من نعاود نجي نخمم عليها اللي هربونا. هيا من نوضوا على قرعه زيد. دونك على هادي جو بونس با كو زعما من الارجح باش الجزائريين ما كلاه تدفعوهم باش يخرجوا، باش يهرسوا، ولا باش يعيطوا، ولا لاخاطش الطون كل مطلب تاعهم هو غير البيدو تاع الزيت يرخص، يفوت من 1750 دينار ولا يفوت من 1500 دينار، ولا ما نظنش بلي كاع حد اللي راه صانع عندها ان سونس كيما في تونس مثلا. اونفا اسبيرون بلي الخطره الجايه الناس تنوض على حاجه اللي الناس كاع في العالم يفهموها. راكم فاهمين؟ التوانسه راهم يطلبوا في مطالب انسانيه، يطلبوا في مطالب اي بنادم في العالم يطلبهم. اي بنادم في العالم يطلب الحريه، يطلب لا ديموقراطيه، يطلب لو ريسبي، يطلب ليغاليتي دي شانس. اي بنادم في العالم يطلبها. دونك اي بنادم في العالم يساندكم ويفهمكم لو كان جات عندكم مطلب كيما هكا. بصح المطالب اللي راهم يجوا حتى لدروك هو زادونا في البري تاع الزيت. الناس سمعها في لا راديو بلي زادوكم في البري تاع الزيت، بدل لاشين تاع لا راديو. هذا ما كان. فوالا تهلاو في رواحكم، ونجي غدوه ولا ما غندير لكم فيديو اخر.